هاي مال مو شمسين، مال عيني انت. هاي كانت مثل ما يقول فاتحة خير علي. هاي غنيتها اشتهرت منها، شلون اشتهرت ما اعرف. ما شاء الله. شوف، ما قلت لك اكو شيء صدفة يصير بالحياة رهيب. انا كلش احب، لي ذكرى حلوة بها من كنت بالعراق. لا، تخبل. حبايبي، شكرا لكم. ان شاء الله انا فيفيان اصعد، اظل كل ما افتح القاك فاتحة ادز لك حبيبتي. اكيد حبيبي، انا اذا ما جاوبتك معناتها انا فاتحة قصه، اخلص القصة وارجع اجاوبك. على فكرة احب القصص مالتك. حبيبتي. تصبحي على سعاده. يا روح. حبيبي. كلش حلو صوتها، كلش دافي. اوه، فيفيان من ايام VIP. والله هي ذكرتني حتى ناسي انا. تعالي ميرا، تعالي سلمي عليهم، تعالي تعالي حبيبتي، ولا تحترمني ما ادري ليش. ميرا، هسه اسالك وش اسوي بيك سنابات، هسه اخرع بيك الجمهور. اوقفي اوقفي لي هسه، هسه اسالك فويك وحطك هنا وامك ما هي، والزم السناب واطلع هاي شو اسمها، اطلع هاي السنابات. حبيبتي thank you so much، حبيباتي شكرا. خليني اكمل وسام. اصلا ما اول مرة ضمانه الاولاد ثانيا الكاشير واصل للباب. مو غبية ومو على بالي لا تولد. وينك كوكو يحط مكياج؟ اوه حياتي، انا ايش قد احب البنتلايت المرتب الاصلي. البنتلايت الاصلي كلش احبه واحترمه. Guys، مالتك هالقلادة وسوار ذني من صياغة الأميرة، أخذ سيتين لؤلؤ وفيروزي. يموت يموت، مسوي عرض. نزلت الإعلان مالتهم، نزلته يوتيوب ونزلته فيس ونزلته انستا ونزلته سناب ونزلت مقاطع منه هنا. مسوي عرض رهيب رهيب منه راس السنة بس، يعني 31 يوقف العرض، والتوصيل مجاني. ذهب 21، هذا ذهب 21، وانت تختارين اي design، تخلين صورة احد تحبينه، تحطين اسم، تخلين خرز، عندك خرز انت يعني تحبيها، يعني خرز احجار كريمة تردين تسوين عليها قلادة، يعني اي شيء يعجبك، محبس تردين تبصمين عليه تاريخ زواج، اي شيء، بس تاخذين عناوينهم نزلتها كلها، تاخذين تخابرينهم او تتصلين بيهم او تاخذين صوره لاي شيء. انا ذني عجبني، اخذت لهم صور ودزيتها لهم، الفيروزي واللؤلؤي اثنين رئيسا. ما شاء الله ما شاء الله، اقل اسبوع وصل لي لامريكا، اقل اسبوع وصل لي لامريكا، بحيث سرعة الوصول رهيبة. ويا اني هم قالوا احنا ندش عن طريقنا لو عن طريق مكتب انت. انا عندي مكتب اتعامل وياه باعلاناتي، اعلانات الشرق الاوسط كلها توصل عن طريق هذا المكتب اللي هي مكتب العز DHL بالكراده. فقلت لهم لا، انا اريدكم تدزوها للمكتب مالتنا نتعاون وياه، شركة الاعلانات مالتي هو وياه، هو يدز لنا اياه. ما شاء الله قال له اسبوعين، والله العظيم جيت لقيته مشمور بالباب، يومين هن بالباب، يوما تخمين ذهب بالباب، تجيكم وياه هدية أحجار كريمة، سوارات اثنين نسائي رجالي، هدية تجي ويا أي تخم، والسعر كلش خيالي، مسوينه بالنص.